ما يزي يا عزيزي الموضوع تحكي لي فيه عايش خويا. باش نلعب بيديك شو قلت لك انا ما كناش نمشيو مع بعض الكل. سلم على النبي. اي وين المشكل؟ ما شنو اللي حرام باش ما تجيش هذه؟ قلت باش نمشيو للزبره غدوه. لا. شنو هي؟ مش موضوع تحكي فيه. علاش الموضوع؟ سلم على برا اخرج. ولا سكر حتى ال live ما عجبكش زاد. انا في دارك ما نحبش تاخذ. يا شفشة. راني نحكي فيه الموضوع. يا شفشة يزي. ولا ما بقول. هبط يديك تحكيش معي بيديك عاد. شنو باش يحكي بدي؟ والله نحكي حتى انا بيدي عاد. يزي عاد، انا حتى نحكي بيدي عاد. يزي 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 يزي. يا عزيزي خدم روحك شويه يا عزيزي. زي شبيه تحكي. شنو اللي شبيك؟ شنو اللي شبيك؟ اسمع ياسر يسير. ليش يعني يا خويا؟ شنو normal يعني. هاي روح هاي روح. خويا روح. ما عنده وين يروح. اقعد ياسر، اقعد ياسر. ياسر. اقعد ياسر، اقعد ياسر. يقعد نتاعك، هيا نروح. اقعد ياسر. هيا نروح. ولا ما يقعد. لا لا ما يروح. والله لازم ما يقعد. ولا يقعد. تقعد ولا تروح؟ بدي اقعد. ولا منع. والله ما نعرف، والله ما نعرف. مرحبا بك. زيد الكواليس. والله ما يعرف.